90% المغاربة مزاليط. Mais داروا ليها عاوتاني، داروا ليها مسألة تقسيم الممتلكات. اش من ممتلك؟ من بعد الطلاق. واش كتهضر لي على مدونة الاسرة في المغرب ولا في كندا ولا في سويسرا؟ اش من ممتلكات؟ 90% المغاربة مزاليط. هو طلق حيتاش ما كيصرفش. اش من ممتلكات عند بوه؟ اللي عنده ممتلكات عايش بخير بهني. وهو طلق حيتاش مزلوط، ما خدام ما والو. حتى كان عنده الممتلكات علاش غيطلق؟ حالات قليله. بحال اللي واحد قال انا الدولة داتني للحبس على النفقة كتصرف عليا 100 درهم، حتى كانوا يعطيوها لي كاع ما نطلق. يعني اللي كيصرفوها عليه في الحبس بين الكرا فين ناعس وبين التطبيب والاكل. قال الدولة تعطيني ديك 100 درهم اللي كيصرفوا عليا في النهار، ما كنتش نطلق وندخل للحبس. الممتلكات هذا هو الحقوق. لا، انا كنقصد لك الحقوق المطلقة في هولندا وبلجيكا، ما كيتابعوش الراجل تماما. طلقتي الدولة مقيده بك، طلقتي في الدور في العصر كتجي لك الراتب ديالك. ماشي بحالنا حنايا الارملة، بحال ديك الدعم اللي عملوا الارامل، خصك تجيب الزغبه ديال الهدهد، وخصك تجيب ما نعرف ياش جدك تخرجها من القبا تبصم لك عاد يعطيوك الدعم.